السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مع صحه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، نهار جديد على قناتي وقناتكم بشرى بلا فيتا. المهم البنات كما كتشوفوا كنشارك معكم هاد الرغيفات اللي كيجيو ساهلين في 5 دقائق توجدوهم مع واحد البريريت ديال اتاي. يا سلام. المهم بالنسبه لليوم غنشارك معكم كوتي اللي ساهل وزوين وبنين وفي نفس الوقت غيعجبكم بزاف بزاف، اللي طريقه سهله بالنسبه لهاد الكيكه هذه اللي كتجي الصراحه واعره وبنينه وهشيشه، ومكونات اللي تيجيو زوينين. اللي كيبغي بحال هاد المكونات خليكم معايا حتى الاخر. وبالنسبه للحريشه غنشاركها معكم بالسميده ديال الذره اللي كتجي بنينه وسهله. المهم دابا بلا ما نطول عليكم بزاف بزاف غنخليكم دابا مع المقادير والطريقه. بشرى دخلت الكوزينه كما كتشوفوا، ضروري خصها تبين الرشاقه معاكم باش نتوما ما تبقاوش معكازين. نوضو كما انا دابا كنخلط هاد الكيكه هادي اللي كتجي بنينه. نوضوا نتوما ديروا الفيديو حداكم وخلطوا حداكم مكونات عندكم في الدار. المهم هنايا عندي واحد 4 خيزوات اللي شديتهم ونقيتهم، وتفاحه حتى هي شديتها ونقيتها. غنحكم في الحكاكه الغليظه كما كتشوفوا معايا، كنحكم بحال هكايا. المهم ما غيبقاش يبان لكم في الماكله. كتجي الصراحه زوينه، الخيزو كيطيب كتجي واعره وزوينه وصحيه. وغنديرها لكم بالقمح الكامل البنات، بطحينه القمح كتجي يا سلام. القمح ديال الليدل اللي ديما كنقولوا لكم، وغتشوفوا معايا غنوريه لكم. هنايا صافي من بعد ما حكيت تفاح وخيزو زدت عليهم واحد شويه ديال الحامض هكا باش ما يكحالوش ليا كما شفتوا معايا صافي. وغنخليهم هكايا على جنب. هنايا غنشد البيض، غندير هنايا البيض غنحتاجو هنايا 3 ديال البيضات اللي غنديرو. غنخلطهم غير بيديا، ما غندير لا ضرب لا والو، دغيا بالزربه كما قلت لكم تخلطوها حداكم. وغنحتاجو الفاني ولا القشور ديال الحامض ولا الليمون. هنايا عندي كاس لاروب ديال السكر سنيده. بالنسبه للسكر اختياري على حسب نتوما اللي بغيتو، تقدروا ديروا حتى نص كاس. صافي كنخلط الخليط كما كتشوفوا معايا. غنزيد هنايا كاس لاروب ديال الزيت، وغندير هنايا دانون ديال الحامض. المهم نتوما ايا كان، انا عندي هو اللي درت 2 حكاك ديال دانون كما شفتوا معايا. ودرت هنايا كما شفتوا تقريبا نص معلقه صغيره ديال سكينجبير ونص معلقه صغيره ديال القرفه، وخلطهم تيجيو زوينين، كيعطيو نكهه زوينه. هنايا كاس ديال الطحين ديال القمح البنات، كاس ديال طحينه القمح هو هذا اللي كناخذ من ليدل بن خالته. وغنزيد المهم غنحتاجوا بالنسبه للخليط غنحتاجوا 2 كيسان ونص ديال الطحين اللي كندير في هذه الكيكه هذه. هانتوما كتشوفوا معايا الفيديو واضح. كنخلط بشويه بشويه على حسب الطحين، حيت كاين الطحين اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. درت هنايا نص كاس اخر صافي. كنخلط كلشي وغنزيد خمارات الحلوى. بالنسبه للمغرب 2 خمارات. المهم كما قلت لكم 2 كيسان ونص ديال الطحين القمح. هنايا شديت الزبيب اللي رطبته وزدت عليه الكركاع على حسب الكميه اللي بغيتو ديال الزبيب. درت انايا نص كاس ديال الزبيب رطبته وزدت عليه واحد شويه ديال الكركاع. وديروا نتوما اللوز مهرمش، تقدروا ديروا اللوز هكايا تقطعوه. المهم على حسب نتوما اللي بغيتو. انا كندير فيها غير الكركاع والزبيب كتجي زوينه. هنايا دهنت المول ديالي كما كتشوفوا، درت الورق ديال الطهي ودهنته بالزبده ورشيت عليه اللوز ايفيلي كما شفتوا من الجناب وفي الوسط. صافي خويت الخليط ديالي، زدت عليه هنايا كما كتشوفوا كنقاد فيه. زدت عليه هنايا اللوز ايفيلي من الفوق. تقدروا ديروا الكركاع، تقدروا ديروا الشكلاط حتى هويا حبيبات كيجي خطير فيها وزوين. المهم على حسب نتوما اشنو بغيتو. تزيين اختياري بالنسبه لكم نتوما. انا كتعجبني هكايا باللوز. بالنسبه للفران درجه الحراره 180 بلا فرفاره الفوق والتحت، وكل واحد على حسب الفران اللي عنده. صافي هنايا دزت غندير الحرشه ديالنا. هنايا كما شفتوا وريتكم السميده ديال الذره البنات. كنشريها من ليدل اميدي فين ما بغي مشيتو غتلقاوها. درت 500 غرام، نقصت منها شويه باش هكايا منين غنبغي نديرها في المقله. وزدت كاس ديال السميده الرقيقه اللي كنستعملوا للحرشه العاديه ديالنا. المهم درت انا السميده ديال الذره 500 غرام، ناقص منها شويه باش هكايا منين نبغيو نديرو في المقله ديالنا نلقاو السميده باش نرشو.
زدت نص كاس ديال السكر سنيده كما كتشوفوا، ودرت معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه، ودرت الملحه، المهم على حسب الذوق بالنسبه للسكر، ونص كاس ديال الزيت كما شفتوا معايا، وصافي. وكنخلط هكايا مزيان مزيان، كنبسبسوها هكايا نخليوها واحد شويه. هنايا خليتها كما شفتوا على جنب، وكنوريكم في المقله. انا غنديرها مربعه، نتوما بغيتو ديروها دايره على حسب نتوما المقله اللي بغيتو ديروا فيها ديروا فيها. المهم هنايا درت انايا داك الاطار كما كتشوفوا اللي كنصوبي انايا هكايا الطورطات وداك الشيء. المهم ماشي بالضروره يكون عندكم هذا، يكون عندكم اطار هكايا، ولا بلاش تقادوها بيديكم. صافي هنايا كنخلط الخليط. بالنسبه باش خلطها الماء، كنبقاو نخلطوا. انا استعملت تقريبا واحد 3 الكيسان ديال الماء اللي باش خلط الحريشه ديالنا، راه كتجي خفيفه ولكن راه كتشرب. صافي هنايا المقله راه بارده، كنرش عليها هكايا السميده ديال الذره كما كتشوفوا معايا. صافي بديت كنهز في الخليط ديالنا كما كتشوفوا، قسمته على النص. غنديروا النص ديالو لتحت وعاد النص الفوق، حيت غنديروها بالفرماج. هنايا كما شفتوا قاديتها هكايا مزيان كما كتشوفوا. هنايا درت الفرماج كريمي اللي زدت عليه شويه ديال الحليب. بالنسبه للفرماج يكون كريمي، انا درت هنايا عندي فيلادلفيا، خلطت زدت عليه واحد شويه. المهم على حسب نتوما اللي بغيتو. انا درتو شويه خفيف، الا درتو شويه ثقيل من الاحسن باش كيجي هكايا باين. ودرت هنايا الفرماج محكوك من الفوق وصافي. وهنايا داك النص اللي بقى ليا ديال الخليط بدا كيشرب شويه، زدت عليه شويه الماء باش هكايا باش يجينا خفيف، باش منين نبغيو نقادوه. المهم راه الفيديو باين كما شفتوا. زدت شويه وخلطتها هكايا بيديا. صافي هنايا بديت كنقاد هكايا بالمعلقه ولا باش ما بغيتو ولا بيديكم. المهم باش كتجيكم هكا مقاده، وباش حتى لا قلبتوها كتجي حتى ملي كتبغيو تحمروها كتجي مقاده. هنايا بديت كنرش بالسميده ديال الذره وكنقاد بجناب، كنقاد هكايا مزيان، وغنقاد عاوتاني بالمعلقه بجناب. المهم بحال الحرشه ديالنا عاديه كما كتشوفوا معايا. هانتوما الفيديو راه واضح وباين. انا درتها هكايا الطريقه هكايا مربعه، وكتجي هكا ساهله. تقدروا ديروها نتوما كما قلت لكم دايره ومعمري هكايا، معمرينها بالفرماج باش ما بغيتو تعمروها. كنعمرها انا بالزيتون بالبصله والطون، كتجي خطيره وزوينه. دابا ان شاء الله نشاركها معكم كما كديروا حتى الحريشات الصغيورين وصافي. المهم هنايا كنوريكم شعلت عليها البوطه حيت قاديتها، حيت هاد المقله ما كتلصقش. داكشي علاش درت انا كندير فيها الحرشه. المقله كتكون بارده. بالنسبه للعافيه كتكون متوسطه، ما تجهدوش البوطه بزاف وما تنقصوش بزاف. صافي هنا خليتها كطيب على خاطرها. دزت الكيكه ديالنا طابت وجدات ليا، خليتها على جنب. دزت هنايا باغا نقلب الحرشه كما كتشوفوا. درت هنايا واحد الصينيه هكا مربعه على حسب العبار ديال المقله. عندكم تحرقوا لحقاش كتكون سخونه بزاف بزاف المقله. بالنسبه للبنات المبتدئات انا كنشارك ديما على حسب البنات المبتدئات. راه كل شيء البنات خلا كل واحد عنده حقه حادق، وكل شيء راه هي بالنسبه للطياب كيكون مختلف كل الطريقه ديالو في سميتو. كتبغي تستافدي من عند اي واحد الطريقه ديالو في الطياب. هادشي اللي كنشارك معكم انايا الطياب ديالي. هنايا شديت البصله شلطتها كما شفتوا، درت فيها شويه البزار، شويه ديال التحميره، وشويه ديال الزيت، شويه الملحه، وشحرتهم كما شفتوا معايا. ومن بعد ما تشحرت ليا البصله زدت عليها هنايا الطون، حيدت منه الزيت وزدت الطون باش غنعمروا الرغيف ديالنا. هنا شديت العجين المورق كما شفتوا معايا. على حسب نتوما العجين اللي عندكم ديال المورق، يا داير مربع، يا من الاحسن يكون هذا اللي تيكون هكايا طولي كما كتشوفوا. وهنا غنخرج 4 الرغيفات. درت هنا الحشوه كما كتشوفوا. المهم بحال نفس الطريقه اللي درت معكم في الاولى، غير هادوك درتهم معكم انا ما معمرينش. الفيديو اللي كنت حطيت لكم بالنسبه ديال الرغيف بزاف عجبكم بزاف بزاف. بالنسبه للبنات خلاو لي تعاليق، قالت لك فكره زوينه ساهله هكايا ديال الزربه. المهم راه الرغيف هادو ديال العجين المورق راه عارفين نتوما المذاق ديال العجين المورق عا بالزبده، غايه الا بننتوه ودرتوه راه كيجي زوين. المهم ديال خفه نزربه البنات هكا كنتو مشاهين رغيفات ولا بغيتو ديروهم وكانت عندكم الورقه كديروا لهم هاد الطريقه. تقدروا تعمروا بالحشوه اللي بغيتو نتومايا. انا شاركت معكم مع الافكار ديالي اللي كندير هكايا في داري وصافي. ديما كنقولها لكم، نتمنى نكون كنفيدكم وصافي. كما شفتوا قطعتهم على 4
صافي وسديت ليهم دوك الجناب هكايا ودهنت بالزيت هكايا، حيت هما فيهم الزبده، ما غديروش الزبده، غير هكا ضروري تديروا شويه الزيت باش ما يجيوش تاني ناشفين في المقله خليتها شعلت عليها كتسخن، مسحتها وغسلتها من الحرشه اللي كنت طيبت. صافي وبديت كنقرص هكا، ما تقرصوهمش رقاق، شويه ما تخليهمش تاني ترقوهم بزاف. صافي هنايا كندهن المقيله ديالي بالزيت كما شفتوا معايا. صافي وغنبدا نحط هكايا في الرغيفات ديالي. المهم الفيديو راه واضح وكتشوفوا. نتمنى نكون كنفهمكم مزيان، الهضره ديالي تكون مفهومه. والله كنهضر بعفويه وكنهضر بحال كنهضر مع البنات صحاباتي ولا خواتاتي هكا عادي. المهم نتمنى نكون كنفهمكم، ولا ما فهمتوش شي حاجه خليو لي تعليق. ودخلوا عندي الانستغرام والتيك توك، راه البنات راه كيدخلوا عندي الانستغرام كيخليو لي شحال من حاجه كيبغيو يسولوني عليها، كنصورها ليهم، كنخلي لهم هكا ميساج، كيصيفطوا لي ميساج فوكال في الخاص. صراحه بزاف البنات دخلوا عندي والله الا فرحوني بزاف، وشحال من حاجه هكايا شاركتها معاهم. المهم راه كنحط ستوريات وهذه، وما تنساونيش باللي لايك ديالكم حتى في الانستغرام. المهم في تيك توك حتى هو مرحبا، ديروا غير بشرى بلافيتا وراه سميتو، نقدر نخليها لكم في صندوق الوصف اللينك ديالهم باش تدخلوا نيشان. المهم هنايا الرغيف كما كتشوفوا بداو كيطيبوا، انتم راه كيتنفخوا وكيجيو مقرمشين. ولكن حاجه وحده ديما كنقولها وكنعاودها، لا في الرغيف الاخرين لا في هادو، تتوجدوا الطويبله ديالكم وتقادوها وتبغيو وتعمروا اتاي ديالكم وكلشي يكون ناضي على حقه وطريقه، داكشي اللي غتكونوا باغيين ديروا في الكوتي ديالكم. عاد حطوا ليا الرغيفات دغيا، حيت راه كيبردوا، وهما اللي بردوا ما تيبقاوش زوينين، كيقصاحوا. عارفين العجين المورق خصو يتحطوا من المقله للطابله. هنايا بديت كنزين في الكيكه ديالي كما كتشوفوا. درت هنايا خيزو بالنسبه للتزيين كما كتشوفوا معايا، درت لها السكر كلاصي كتجينا بحال هكايا. صراحه كتجي غزاله، ما نكذبش عليكم، قولي عيقتي علينا بشرى، قويتي علينا، غزاله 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 والله من القلب تنقولها لكم، وكنبغي نشارك معكم شي حاجه اللي كتعجبني وكنكون انا عاجباني نقولها لكم. كنحش براسي ملي كنبدا نعاود ونقول عقبلوا عليا اللي عارفني راه عارفني، اللي مفاهم معايا راه مفاهم، واللي حافظني راه حافظني. المهم هادشي اللي كاين. صافي هنايا كما شفتوا الطورطه بديت نقطع فيها، كنقاد فيها هكايا. بالنسبه للتقطاع كنقادها بحال هكا. بغيت غنقول لواحد البنات كانوا خلاو لي تعليق، قالوا لي بشرى بالنسبه للفيديوهات اللي خليت والفيديو ديال الضفار، قالوا لي بشرى الضفار جاوك زوينين بالنسبه لهاد الفورمه. شكرا لكم بزاف بزاف. عارفه هاد الفورمه كتجيني بصح زوينه، حتى راجلي تيقول لي هاد الفورمه كتجيك زوينه بالنسبه للضفيرات. غير انا كنبغي نبدل بعض المرات، كيدوخ عليا راسي، ولكن كندور حتى كنعيا وكندير هاد الفورمه مره كطلع ليا راسي في راسي كما كنقول لكم شحال من خطره. وانتم الكيكه راه كتشوفوا انا كنكون هك تنقز هك. المهم الكيكه راك شفتوها باينه راه بلا ما نهضر عليها. وشكرا لله البنات ملي تقولوا لي شي حاجه اللي كتفرحوني. حتى انا ملي كنشارك معكم شي حاجه راه كنبغي الراي ديالكم، حتى نتوما تقولوا لي هاد الحاجه زوينه ولا ما زويناش. بالعكس نتقبلها منكم. انا مادام دايره القناه وكنشارك معكم بزاف د الحوايج، والله راه الاراء ديالكم على راسي. والله عادي، راه حتى انا كنبغي نتعلم، تنبغي نستافد، كما حتى انا كنشارك معكم بزاف د الحوايج. والله البنات دخلوا عندي الانستغرام اللي تيكون حسن هكا، تصيفطوا ميساج فوكال كيهضروا معايا البنات. والله البنات الا دخلوا عندي راه مرحبا، واي حاجه سولتوني عليها وهذه وخليتوا لي تعليق نقدر المهم نشاركها معكم. وتا واحد ما زاد كيعرف، وتا واحد ما زاد معلم، وكنا كنبغيو نتعلموا وكنبغيو نعرفوا. خص غير يكون الواحد راسو صغير وكيبغي يتعلم. وهذا الشيء اللي كاين. قويت عليكم الهضره، ومرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا عندي. كنتمنى القناه ديالي تعجبكم ويكون محتوى زوين اللي فيه استفاده والفائده. وما تنساونيش بلي لايك ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه اللي كتخليو ليا، والله حتى كتفرحوني. واخا ما كنجاوبكمش دغيا، راه الراس عامر وشحال من حاجه عندي في شحال من حاجه كنديرها، ولكن راه مره المهم راه كندخل وكنشوف، راه كنقرا التعاليق باش نجاوبكم. تنقول من بعد ونجاوبكم حيت خصني نبقى شاده. راكم عارفين البنات هادشي راه فيه الخدمه بالنسبه للفيديوهات المونتاج، والله ما نكذب عليكم وما كنبغيش ننساكم. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه للفيديو ديال اليوم. وبالنسبه للتقديم تنتمنى يعجبكم التقديم ديال الطويبله ديال الكوتي ديال اليوم. وغنقول لكم نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.